تقبرني، خالي ابو قاسم بده اياك ترجع لعنده على الشغل. بجوز، الله اعلم، انا رايح شوفه. اذا زعجك لا ترد عليه، طاول طاول، حمول درب طريقك وارجع لعنا. وانت قلتيها، بخاطري. الله معك روحي، الله معك. طعمرك. هلا انت ليش ما بدك تشتغل عند مني صحيح؟ صراحة ابو قاسم طبعي غير طبعك، ما بنزبط مع بعض، ما بنركب. انا زلمة رايق وانت كتير ضويج. شوف ابو سليم، انا بحبك وبعزك، بس لما بتغلط ما بطيقك. ليش، بشو انا غلطت؟ جوازتك الثانية. وشو الغلط بجوازتي الثانية؟ إذا ربنا سبحانه وتعالى عطيني هي الرخصة، بدك تحرمني إياها؟ لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. شفت؟ شفت أبو قاسم؟ هي أنت على حقيقتك، طباعي ما بتركب على طباعك، صعب نتفاهم. معلش أبو سليم، أنا بدي إياك ترجع تشتغل عند مني وتصبر على طباعي شوي. يعني أنت ما بتقدر تجيب حدا تاني؟ بالوقت الحاضر ما في. طيب أبو قاسم، أنا رح أشتغل عندك من هون ليطيب سعده، وبس يخف ويرجع أنا بترك الشغل. يا عيني عليك، وأنا ما بدي أكثر من هيك يا صهري. اتكلنا على الله. اتكل على الله، روح شوف شغلك، الله يعطيك العافية. بسم الله، توكلنا على الله.